انا كل ما نويت انسى لك ذكرى ترجعني. ترى للحين أنا أحبك وأشوفك بين حين وحين. فراقك يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وأنا نذر علي يبقى أحبك لين يوم الدين. الله، عاش صوتك. شكرا. طبعا سارة سوت لنا الشجرة مال راس السنة، هسه اراويكم اياها لو ما راويهم. لا لا، حلو. باكر. تمام، باكر. هلا حبايب، شو اخباركم؟ هذا اول سناب 2025، والان مع المفاجأة الكبرى. يا شنو؟ شو رايك بال new look؟ يا new look، هاي شنو؟ طبعا. هسه؟ انا البنت الثالثة كان ما يطلع لي بال social media، وهسه جيت راح اكتسح الساحة.